براكام هي شاوله مورا. Changement filtre à gasoil obligé. ما ça y est, c'est bon. Changement filtre à gasoil 1.5 dCi. شتو مورا شي يعطوك معاه هنا capteur de présence d'eau normalement ولا température. هذا présence d'eau normalement. الماء الماء. Présence d'eau. هنا محلول وهنا مبلع. يعطوك معاه هاد ال sachet، يعطوك معاه ال joint. ال joint صايب بدلته voilà. دروك هادي باش تدخل هنا، يعطوك هادي ديرلها هكا، ديرلها هكا، شوف. اتشكريمو. بس ضربة شابو et voilà et voilà ça y est تمت عملية الطق بنجاح. خرجت شوف بالك يخرج دوره جنب. صاي طاح. هذوك هو تما منشار هود. ندير شوية. سلام ورحمة الله. شوية lubrification ثاني. اسمع المنشار هود الحاج. شوية مازوت باش يجليسي. Voilà voilà يدخل هاك. عنده sens يدخل ويطلع. يطلع et voilà. هكا مفيش. خلو واحد مقلوع نعمرو المازوت. لا de préférence نبيرجي من حلوة نيشان خير. هاكا نبير نشاسي galère. دروك نجي هنا l'alimentation هنايا. شوف هايلا سروالك. واه معليش هذا كاع ريح. ولا هادي تماك لا صاير ولا بدا يجي. بزاف هذا. هاي c'est bon.